pièces. هذه ال tendance ديالنا هذا العام هذا. انا سيدي الشورت مع body بحال هكا وبالاشكال. هذه عندي فيها تقريبا 14 موديل. الا بغيتي بحال هذا ال style هذا، شوف تبارك الله بحال هذه. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ يعني نوريك عاوتاني هذه. هذه حتى هي راه كاينه بحال هكا، السروال بنصكم. هذه حتى هي راه موديل واعر تبارك الله. الا بغيتي عاوتاني بحال هكا oversize بنصكم، ها هي. الا بغيتي بحال هاد الشكل هذا بالانيم، راه كاينه بحال هاد الشكل هذا. هاد الشكل هذا بالشورت ديالها حتى هي راه زوينة تبارك الله، واعرة هذه حتى هي. هذه حتى هي بالشورت ديالها الانيم يعني.